اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وألف بين قلوب المسلمين، وألف بين قلوب المسلمين، وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم في فلسطين وفي كل مكان. اللهم اغفر لنا ولآبائنا، اللهم اغفر لنا ولأمهاتنا، اللهم اغفر لنا ولإخواننا، اللهم اغفر لنا ولأخواتنا، اللهم اغفر لنا ولأخواتنا، اللهم اغفر لنا ولمشايخنا، اللهم اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر لنا ولأعمامنا، اللهم اغفر لنا ولعماتنا، اللهم اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. رب اغفر وارحم يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. إلهنا خالقنا رازقنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. يا حنان يا منان يا ذا العرش المجيد، يا من له ملك السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا رب السماوات والأرض، يا رب السماوات والأرض. اللهم اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات، اللهم ارحم حالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا يا ستار العيوب. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، وآمن روعاتنا. اللهم رحمتك نرجو، اللهم رحمتك نرجو، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، اللهم ربنا طهر قلوبنا من النفاق، اللهم طهر أعمالنا من الرياء، اللهم طهر أعمالنا من الرياء، اللهم طهر ألسنتنا من الكذب، اللهم طهر أعيننا من الخيانة،
فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. برحمتك وفضلك وجودك يا أرحم الراحمين يا ذا العرش المجيد. اللهم انصرنا وانصر المسلمين في فلسطين يا رب المسلمين يا رب المستضعفين. اللهم انصرهم واحفظهم اللهم انصرهم واحفظهم اللهم انصرهم بجنود الملائكة. اللهم اهزم الأحزاب اللهم احزم الأحزاب اللهم اهزم أحزاب المسلمين أحزاب العدو المسلمين. اللهم احزمهم وزلزلهم اللهم قتل شبانهم اللهم يتم أطفالهم يا قوي يا عزيز. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء يا رزاق يا خير الرازقين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا يا شافي الأمراض. اللهم اشفنا واشف مرضانا اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين شفاء كاملا عاجلا نافعا. اللهم اشف آبائنا اللهم اشف أمهاتنا اللهم اشف أمهاتنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا اللهم ارحم موتانا اللهم اغفر لهم وارحمهم ونغفر قبورهم. اللهم اغفر لنا ولآبائنا اللهم من توفيته منهم فاجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النار. اللهم فسح قبورهم اللهم نور قبورهم. اللهم من أحييته منهم فأطل عمرهم اللهم من توفيتهم فأطل عمرهم على طاعتك وعلى حسن خاتمتهم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في كشمير. اللهم انصر إخواننا في كشمير. اللهم انصرهم واحفظهم. اللهم انصر شبانهم. اللهم انصر عساكرهم. اللهم انصر عساكرهم. اللهم احفظ بيوتهم. اللهم احفظ نفوسهم. اللهم احفظ نفوسهم. اللهم انصرهم واحفظهم. اللهم انصرهم بجنود الملائكة. اللهم انصر المسلمين في كل مكان الذين يجاهدون في سبيلك لإقام سنة نبيك لإعلاء كلمتك ولإقامة سنة نبيك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا الصيام والقيام. اللهم تقبل منا صيامنا. اللهم تقبل منا قيامنا يا أرحم الراحمين.
اللهم تقبل منا تلاوتنا القرآن، اللهم تقبل منا سجودنا وركوعنا، اللهم تقبل منا صالح الأعمال، اللهم تقبل منا صائر الأعمال. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وذهاب غمومنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وهمومنا يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا ذا العرش المجيد، يا غفار الذنوب، يا غفار الذنوب. اللهم اجعلنا من الذين يقومون ويصومون، اللهم اجعلنا من الذين يقومون ويصومون إيمانا واحتسابا فاغفر لهم ذنوبهم، فاغفر لهم ذنوبهم. اللهم اجعلنا من الذين يصومون ويقومون إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا في الجنة الفردوس، اللهم اجمعنا في جنة الفردوس كما جمعنا في هذا دارك المباركة، إخوانا على سرر متقابلين، إخوانا على سرر متقابلين في جناتك النعيم، في جناتك النعيم. اللهم اجعلنا من الذين يقومون ويصومون إيمانا واحتسابا. اللهم إنا نعوذ بك من النار، اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس، اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس بهذه الليلة المباركة وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وقنا عذاب القبر، اللهم وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الميزان. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، إنك أنت الغفار، إنك أنت الغفار، إنك أنت الوهاب، إنك أنت الغفار، إنك أنت الودود، إنك أنت الكريم يا رحيم يا ودود. اللهم إنا نستغفرك من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل اللهم على نبي محمد وعلى آله وصحبه وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.